صراحة ما اختاريتوش ملي حليت عينيا وانا كنسمع ميمو في الدار مع عند ميزاميتو وكبرت وكبر معايا. ولكن غير شي واحد ملي كيعيط ليا بالفغي برينون زعما راه سابخو معايا واحد 2 3 سكوند غير باش نستوعب بانه راه معايا تالمون ما كنسمعوش. صراحة تالمون بزاف د الناس دخلوا في هذا الدومين هذا و ايزون غوفليتي اون باد ايماج كيف ما كنقولوا. تا وليتي كتسمع ان كوافور ولا ان ميك اب ارتست كتجيك واحد الاريير بونسي عليه. انا شنو كندير دابا ماشي غير كندير الميك اب للناس مي اون ميم طون كنصحح هاد الصوره للناس كوم كوا راه ميك اب ارتست راه بحالو بحال الخدمه بحال كاع الخدامين كيدير خدمته كيسالي خدمته كيمشي بحالو الا زعما ما عنده حتى شي ريلاسيون مع ديك لي زاريير بونسي اللي عندنا على داك على هاد الدومين. صراحة أنا أول ما بديت الخدمة بديتها في دبي جو بونس الأجواء الخليجية أو الصحافة خدتني تما أكثر ما استهلكوني هنا في المغرب. عليها دابا قررت باش ندخل إن شاء الله لبلادي باش نحاول ندير سميتي ونتعرف عند الناس أكثر. مبدئيا والله ما كناخذها من الكوتي ديال الاثمنه قد ما كناخذها تما ناس متفتحين كثار على الميك اب كيعجبهم يديروا الميك اب حتى لو ما كان عندهم شي عرس ولا معروضين ولا شي حاجه كيبغيو يديروا غير الميك اب باش يخرجوا بور بروندر ان ديني ولا شي حاجه كيستعنوا بالميك اب ارتست. هنا في المغرب مازال شويه حتى الا كانت عروسه ولا معروضه ولا شي حاجه. الحجبان ديما الحجبان كوارث. كاينين شي ناس كيبالغوا بزاف في الكونتورين كيبالغوا بزاف كتلقى فريمون خطوطه هنا وهنا. كاينين شي ناس عاوتاني كيتجرؤوا بزاف كيمشيو ليكستريم ديال الالوان اللي كتلقاو مثلا كتسارى هي في مول ولا يبرون ان كافي في مول ولا شي حاجه وهي دايره واحد الماكياج فريمون تري سواغي. هاد الحوايج اللي كنشوف سا مديرونج ما كرهتش تبدل لا كولتور شويه. المشكل الكبير اللي كيواجهه الفنانات هو الكاميرا لحقاش الكاميرا عندها واحد الميك اب بروفيسيونيل فريمون ليها. بزاف د الفنانات كيكونوا مثلا مسافرين ولا ما معاهمش شي واحد اللي يهتم بالميك اب ديالهم ايتو فكيديروا ان ماكياج عادي صوت بحال اللي كيديروه شاك جور وكيكون عندهم انترفيو دونك تما كيبان المشكل سورتو او نيفو د لا بو ملي كتجي الماكياج كيف ما قلت لك ديال الكاميرا ماشي هو ماكياج عادي فهي كدير ان ماكياج سوفت ناتوريل اي تو ابري كيكون عندها ان انترفيو تما كيبان المشكل. شي واحد عادي ما يقدرش يشوفه ولكن اوتون كو ميك اب ارتست ولا اي واحد عنده علاقه بهذا المجال يعرف الفرق. صراحه اليسا ما كيعجبنيش الميك اب ديالها. من المغرب عندنا ابتسام تسكت حسيت براسي مازال شي واحد اللي ما تقنهاش مزيان. فاتي جمالي ديجا خدمت معاها دونك عارف وجهها. الاخطاء هو ماشي خطا مي انا ديجا تصرحت به قبل. فاتي جمالي معتمده واحد النوع ديال الميك اب ما كتبغيش تستغنى عليه اللي هو الغوج ليفغ والايلاينر نوار ايتو. حاولت انني نجرها من هذا الستيل وسي فغي تجرات معايا ابري كترجع ليه. مريم سعيد هي تري سوفت وزوينه انا شفتها مباشره بلا ميك اب هي زوينه بلا ميك اب. ما كنعتقدهاش كدير شي اخطاء بزاف لحقاش موراها واحد ليكيب كبيره ديال الام بي سي. شحال من واحد حاضرهم تما فهمتيني. هند بومشمر حتى هي اللي تري كلاسيك عندها شي حوايج اللي ما كتبغيش تبدلهم. حاولت انني نجرب معاها ما بغاتش تقتنع عليا دونك خليتها في الستيل ديالها. دنيا باتما برافو ليها كتجرأ بزاف وكتبدل بزاف اي سي بيان. اخطاء شي مرات كتحط شي الوان اللي ما كيعجبونيش كيكونوا غامقين كيغمقوها اكثر واكثر. نساء مغربية من جميلات المغرب ومن جميلات العالم العربي. تلاقيتها ولكن مازال ما تمش بيناتنا واحد التعاون ولكن من جهة الأخطاء في الميك اب كنظن بأن ميسا
يعني دابخي ليكسبيريونس ديالها تبارك الله غادي تفوت هذا النوع من الاخطاء. الفنانات المصريات كيرتكبوا بزاف د الاخطاء في الميك اب، خصوصا الفنانات المصريات. بلا ما جبتي يا صداع ما بغيتش نسمي مي اغلبيتهم عندهم مشكله في البشره باسكو ما كيختاروش، والفنانات المصريات او الانثى المصريه من داك النوع اللي كتبغي تكون بيضاء، حتى لو كانت هي سمراء فكتبيض وجهها فكيبقى باين داك الفرق. هادشي اللي صام ديرونج عندهم بزاف. الصراحه انا جميع علاقاتي مع الفنانات اللي كنعرف كنخليها بروفيسيونيل، وقت الخدمه وقت الشغل وقت اللزوم زعما فهمتي. ما انا وياهم ما كنتعداوش داك المرحله ديال نتصاحبوا اليوم باش غدا نتخاصموا ونديروا البوز على السوشيال ميديا. انا بعدا ماشي من هذا النوع، وشوي كونتر انا داك الشهره اللي كتجيك عن طريق مشكل ولا بوز ولا فضيحه ولا انت عايرتي فلانه ولا علانه. انا جواد جو لو ريسبكت اوتون كو بيرسون، زعما ما عندي حتى شي حاجه ضدو، جو لو كوني با اون بيرسون، كنعرفو غير من السوشيال ميديا. دنيا باطمه غنيه عن التعريف. صافي مال او كور انهم يلغفلت على واحد ليماج بحال هكا على المغاربه والمغرب اون جينيرال، مي ما عندي حتى شي علاقه فهمتي. انا بعيد. واقترحوها عليا باش نكون معك صريح، انني نجبد مشكل مع فلانه ولا فلان ولا علانه ايتو باش نديروا البوز ونطلعوا نسبه المشاهده، مي انا ما بغيتش نتشهر بهذه الطريقه، بغيت نتشهر بخدمتي بالعطاء ديالي ماشي بالفضائح وبالمشاكل. الرجل يمكن هو كيعرف شنو غادي يطلع اكزاكتومون من المراه، كيبغي يشوفها زوينه فكيعرف لي بوين فور لي بوين فيبل، شنو هما الحوايج اللي باغي يبرز وشنو هما الحوايج اللي باغي يغطي اوتون كو ديفو زعما، كو سوا في الميك اب ولا في الازياء ولا في جميع المجالات. ديما الرجل كيعرف يطلع داك لو سيكري من المراه. من كيسيون ديال الثقه ولا لا كونفيونس، المراه كدير ثقه اكثر في الرجل على اساس ما كديرها في امراه بحالها. اول حاجه الموهبه، واللي هي اهم عنصر وضروري ومهم جدا. اذا ما عندكش الموهبه وما عندكش الصبر انك تهز البغوص، راه الوجه بحال ان طابلو انت كتحط فيه لي كولور صافي دير كترسم فيه. اذا ما كانش عندك لا باسيون، ما كانش عندك الهوبي، ما كانش عندك هاد لا باز، ما تقدرش تخدم عليها. دونك ملي كيكون عندك الموهبه وعندك الصبر كتخدم عليها، كدوى دي فورماسيون دي ترينينغز، كتعلم من اليوتيوب، كتعلم الاكسبيريونس ديال الناس وحدين اخرين. مي ضروري الموهبه، ما كيحتاج دراسه قد ما كيحتاج تطبيق. يعني تكون عندك الموهبه، ماشي ضروري انك تمشي لمدرسه ولا معهد باش تتعلم. عندك الموهبه كتجيب لي برودوي اللي غادي تحتاج، مثلا دير غير اون شين يوتيوب، تعلم كتشوف لي تكنيك كتطبقهم نهار على نهار على نهار، كتعلم راسك براسك. لا باش نكونوا صريحين، التجميل انا مع التجميل اذا كان غادي يصحح، اما اذا كانت لا دام زعما دير التجميل باش تزيد شي حاجه، انا شوي كونتر. مي عندك ان ديفو، عندك شي تشوه، عندك ان بروبليم بغيتي تصح، تو تافي داكور. الماكياج كيغطي مي ما كيصححش، ما كيبدلش. غادي يبدل لك لي غريماس ديالك ديك الساعه، ولكن اون فوا ملي غتغسليه ما غاديش يبقاو يبانو، غيتحيد كلشي. باغ كونطخ التجميل اذا عندك ان بروبليم ولا عندك ان ديفو ولا شي حاجه غادي يصححوا لك. اول حاجه خصها تعتني بالبشره ديالها، دونك التنظيف، الترطيب، التعقيم، الديتوكس، هادو باغمي لي تروك اللي خصهم يكونوا عندها شاك جور. خصها تعتني بالبشره ديالها كسوا بالنهار، في العشيه، بالليل. ملي كدير الميك اب على واحد لابو، واحد لاباس اللي هي ديجا نقيه وزوينه وايدغاتونط ايتو، كيعطي اون بال ايماج، كيعطي ان بون ميك اب كيبان، وما كتحتاجش انك تحطي بزاف ديال المستحضرات التجميل باش يبان المكياج واو. باغ كونطخ اذا كانت لابو ديالك اول حاجه ما نعساش مزيان، عندك لي غيد، عندك داك الكحوليه، عندك الحبوبيطو، كتزيدي تحطي فوق من الميك اب، راه واخا يغطي لك مي كيبان داكشي ما كتقدريش تستحمليه او نيفو ديال الغوغار. باغ كونطخ ملي كتكون لابو زوينه ايدغاتي نقيه ايطو، واخا كديري غير شويه ديال الميك اب كيبان داكشي زوين.
دونك كيف ما قلت لك قبل خصها تيدغاتي لابو ديالها، تنقيها، دير ليها ديتوكس. اكرون توتال هادشي شاك جور. كاينين شي ناس كيفكروا بان ليكرون توتال خصو يدار غير في الشمس ولا في الزنقه زعما. لا سي هذا خطا، وانا هذا البروبليم عانيت منه وكنت ديجا مجربه مع الديرماتولوج ديالي. دونك حتى في الدار او نيفو دو لا لوميير ايتو كندير ان اكرون توتال، باسكو هادوك الاشعه البنفسجيه راه كضر البشره ديالنا. دونك ديما البروتيكسيون اكرون توتال ديال 50 ولا 60 يعني اشاك 2 زور خص الواحد يديرو. زيت ارغان حنا معروفين بزيت ارغان، الي مانيفيك بور لا بو. ابار هادشي تقدر عاد تبدا الميك اب ديالها، تبدا الميك اب ديالها ستيب باي ستيب، ماشي مثلا تصايب عينيها ابخي تمشي تصايب هاد العين ابخي ترجع لهاد لو كوتي. هذا الميك اب بالتدريج حاجه بحاجه. كل واحد كيفاش كيبدا، كاين اللي كيبدا بالفون دو تان، كاين اللي كيبدا بلي فاغ بوبيير. انا باغمي لي بيرسون اللي كنبدا بلي فاغ هما الاولانيين، حتى كنسالي لي فاغ كنقي الوجه مزيان، عاد كندير الفون دو تان باش ما كيبقاوش داك الطوابع وداك الوسخ سور لابو. دونك كاينين دي تكنيك اللي تقدر تتبعهم كل مرأة ولا شاك فام وحده بوحده وعاد توصل ان بون ميك اب. انا معروف برسمة العين، واذا دخلتي الانستغرام ديالي ولي كومونتير ديما عندي رسمة العين معروفه كتعجبني. ملي كنت صغير اصلا كنت كنشد الورقه والالوان، ديما كتلقاني كنرسم العين، شكل العين بحال هكا كيفاش محوره عيطو. فمعروف بانني كنرسم العين وكنرسمها زوين. انا في الصيف كنصحهم باش يديروا بيبي كريم، يستغنوا على الفون دو تان سورتو بالليل. البيبي كريم هو ديجا كيكون اس بي اف، فيه لا بروتيكسيون سولير وكيكون شويه تانتي. البراونزين باودر، هايلايت ودي غلوس. مع ديجا كتكون لا تمبيراتور طالعه، سي با لا بين باش يحطوا المات ليبستيك، يحطوا غير دي غلوس. هادوك الناس اللي عندهم الهوس ديال الجمال نقول لهم ثقوا في راسكم، واهم حاجه هي الثقه في النفس. اذا ما كنتيش راضيه على نفسك ديما غتلقاي بان كاين شي نقص في وجهك ولا في الجسم ديالك. بويسك نتيا كتشوفي داك النقص عادي تلتجئي لعمليه التجميل، كل مره عمليه تجميل. مي هادشي بالنسبه لي انا غلط. اقتنعي براسك، عندك دي بروبليم صحيهم، عندك دي غوتوج افير زعما عاوديهم، وكوني راضيه بداكشي اللي عطاك الله. بيرسون ني بارفي. ان شاء الله في المغرب عندي جلسه تصوير سون مع الفنانه دنيا باطمه. مازال ما اختاريناش شكون الفوتوغراف اللي غادي يكون، مي اكيد غادي يكون واحد من المصورين اللي معروفين عندنا هنا في المغرب. بلاص كنشتغل على راسي بواحد الحمله اعلانيه هنا في المغرب باش نزيد نثبت الوجود ديالي تو. ونبغي نقول لكم ميرسي بوكو على الاستضافه ديالكم، و سا مي في بليزير انني جيت لقيت معكم اليوم، و تري بيانتو ان شاء الله.